الديو الثاني. عسلامة، مرحبا بكم ريم وسفيان. اهلا وسهلا. باهي، انتم شفتوا الجماعة كيفاش طيبوا، جاتهم حاجة سهلة الحقيقه. سهله؟ ماهيش سهله. سهله. شنو؟ وين تشوف دجاج على طرف صوص على طرف، شنو رايك ريم؟ ما شوشتش عليكم، ما تشوشوش عليا. انت ما شوشتيش علينا. امورك هذيك انت. المقرونه اصلا ما ذقناها الا ما بردت باش تطلع ماسطه. لا لا لا، باهي. صحيح، باهي. donc اللي قعد هو حاجة recette حلوه، باش نشوفوها مع بعضنا، باش نشوفوا شنو الشيف حضر لنا. برا ريم، عندك انت اليد البريئه. يا ربي وانت ان شاء الله تطلع حاجة نكمنديوها طول ما نوليو نكلموا بالتليفون. صعيبة شويه، صعيبة ما. ليه ساقطه الفازه. علاش؟ اه شنو؟ علاش؟ خنبل نعرف نعملوا هذا. تعرف تعملوا. نعرف نعملوا، يلزمنا ورينا ريم للكاميرا شنو. crumble aux pommes. اه شدني crumble في راسي انا. عم نخدموا avec les fruits de saison، نخدموا بال fraise. معروفة crumble بال fraise، اما بال pomme. fraise هذا معناها. اي هذا هو. هو ريما عندي لك surprise اللي هو توا تفاح مقطوع، donc باش نحاولوا نعملوه بحاجة اخرى هكا. بال fraise. بال fraise. اي. oui. نحب de saison، ما نحبش en plus. اسمعني، ال banane مقطوع، ال fraise، ال banane مقطوع، التفاح مقطوع. وزارة التجارة باش تولي من بعد تقص لنا l'émission. والله بشنو نجموا نعملوه على الاقل؟ بال fraise. بال fraise. بال fraise، عندنا fraise. Tu vas revisiter. عندنا fraise. اسمع، وصلتني معلومة اللي عندنا fraise. برافو. امورنا مريقله. يحكيوا علي انا، راهو يحكيوا علي انا ال fraise. فريزه. انا موجود. فراوله. الطفل هذا باش لقد تم العثور على جثته في اي نعرفها، هي elle est capable راه. je suis très fière de toi، صحيح. اسمع، المفاهمه تاع قبيلة راه. انت تذكر انا نحبك. هكا حتى انا. عندي عيد ميلادي الجمعة الجايه. OK. Happy birthday to you. Happy birthday to you. بالحق مش بالحق؟ بالحق. مش happy birthday to you. حب cadeau. ريم وسفيان، تاخذوا البونيس تاع ال chef؟ oui bien sûr. هاي تفضل شيف، تفضل. cadeau تاع العيد ميلاد، cadeau تاع من عندي انا هذاك ريم. cadeau العيد ميلاد. احنا راه مش على البونيس، احنا نجموا نعملوا وحدنا. نار تيليتي، انا حاب نجيب عليك. جيت على ونس. قلقت منهم هذوك، ما عندي نص ساعة معاهم، donc قلقت منهم. باهي هات. كاو بيوع انا RCX. ركز ركز. يعطيه قد قلبه. الجمعة الجاية. تجي معنا انت، خليه هو غادي. تجيب سكر وفرينه، رد بالك تغلط، سكر وفرينه وال fraise وتجيب زبده. قيدهم لي في ورقه. قيدهم لك، عندنا 90 ثانيه. ريم ما تخافش، راه انت تنجم تمشي تقضي معاها. اه ملا اقعد انت. قلت له ملا اقعد. باهي سيدي، باهي، باش نعطيكم توا 60 ثانية تمشيو تقضيو فيها وكاو كان تحبوا زاد شاف. معاك انا. انا وين؟ oups. I get it it open your heart. le temps اللي اسمه. في بالي انا. قداش معومه. نعاودوا نعاودوا. ما شاء الله. الزيت. قلبه قلبه. بلاصة الزيت لازمها ما تكونش هنا بحذا ال animateur، ديما الزيت معروف في اي برنامج يحطوه بعيد على ال animateur. déjà اللي عنده كريدي باش يخلصك. تبعد على ال animateur. voilà، donc le temps اللي مسحنا الزيت، انتم مشيو اخذيو. 1 2 3، top chrono. الزبدة من هوني والحليب. وينو الغله؟ وين الغله؟ قال لك قول الغلة وسب الملة. هوني هوني هوني. بالعاني عليك يا ريم، ما تسمعش كلامه. لا بوزيتي. وين الغلة؟ وين؟ او هنا يا كما لقيتش في زوبه راه ما فماش. ايزي في البركة. شوف لك غله، شنو تحب؟ شنو قلت؟ برا جيب لها، برا. مالك fraise، جيب لي fraise. fraise هاني بحذيك تو. برا تتعاونها في territoire. ما تقعدوش تحكيوا، راه ما عادش وقت. شكون وين؟ fraise. fraise غاديك، نشوف غادي برا. هات عليك اي شو شوار. 20 ثانية يا ريم، شنو مازلتوا ما جبتوش؟ شيف. مازال كان ال fraise، الزبده. Crème pâtissière، يستحقوا حاجات كيكه، زبدة جابها سفيان، جاب زبده، c'est bon. سفيان جبت الزبده. زبدة وحليب عند سفيان، شنو مازال؟ Amidon، amidon، l'amidon. نشي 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 نشي. نشي، الفرينة ويني؟ كان جبت ça y est l'amidon، l'amidon. هاي القرفه. هاي هاي. سكر برام. هكا هاي هاي، هز يديك. هاي جاوب حذايا ريم سفيان. وسيم شد بلاصتك. C'est bon، c'est bon، يزيك ها يزي. وفين الوقت؟ اتلقى اجي اجي. وقت وفاء. نحن نقولوا. نتاع الفرينه. الوقت ما يهزوش بعد الوقت. هاي تفضلوا، هاي. فليت بوني شيف. الفوضى هذه ما نجمهاش انا، راجل انا مراة كبيره. شروق وسيم ارجعوا بلاصتكم، خلينا نشوفوا شنو جبنا قضيه. باهي. فرينه نتاع سنابل زاد نجم نستعملوها. Non, c'est pas professionnel راهو. انا مانيش professionnelle، مرا كبيرة جاية نتفرهد. اي زعما اللي عنوقه يزي. باهي هادي يا شيخ. تعبب. انتوما باش تخسروا. باش نخسروا بديت. تنجم تفضل تنجم. باهي شيف قضيتنا كاملة شوف. Il reste نقص كان السكر en fait. عندي جبت السكر موجودة sucre brun. ال fraise والسكر. موجود السكر، السكر موجود. اي ال fraise وين؟ انا وحدك. عايشه نطيب. والله ماذا ارجع شد بلاصتك والله تضربك والله الى capable يدي والله تقتلك بالضرب. باهي باش توا باش نعطيكم 30 ثانية باش تتناقشوا فيها في ال recette قبل ما نبداو نمدوا ريم. قاعدة نثبت عندكم شيء الماكينة اللي ترحي عندنا كل شيء، قرنفل عندنا كل شيء، اموركم ريقله. باهي عندكم 30 secondes توا ناقشوا فيها ال recette وبعد نتعداو الباقي. OK 1 2 3 top chrono. Donc c'est de quoi il s'agit ولا؟ Je sais. عندك هاي قرفه هنا. Donc باش تخدم la pâte نتاعك زبدة وفارينه وسكر، تخدم هذيك la pâte الفوقانيه نتاع ال crumble وتخدم. مش نحطها تتقلى direct. Vas-y, tu fais à ta façon. انا نعطيك les bases وعندك ال fraise نتاعك تخدمه، تحط فيه شوية مايزينا وشوية سكر وشوية تخدمه هذيك pâte، تحط ال premier plan نتاعك بال cannelle وكله، تحط الفوقاني راني معاك. Je mets au four شوية. فهمت. OK انت اقعد على روحك اغسل الماعون اما نجيبوا لنا ال fraise. باهي تو باش نبداو باش نعطيكم ال chrono ونجيب لكم ال fraise entre-temps. باهي حاضرين؟ ديما حاضرين ديما حاضرين. سفيان 1 2 3. Donc كيفاش نهار من نهار كنت bon انا كنت نقري في الواحد designer produit، اما نقري في l'école de mode نتاع مستير. Donc بديت بشوي بشوي ندخل في ال domaine de la mode. في حيط. في نهار من النهارات كنت قاعد ظهر لي باش نحط ال faïence في القماش واللوح في القماش. هذه دخلها بعضها معناتها. اي الحاجات حاجات insolites معناها. بديت نعمل فيها من وقتها. وبديت الفكرة اني في نهار زاد حبيت نشري اشارة بلايه، ما لقيتش حاجة ترفليتيني انا بكل. اي قلت علاش ما نعملهاش؟ خرجت ال côté artistique اللي في انا بابا كان حريري وراه جريدة وراه صباع بصباع وكل mais j'aurais aimé يكبر هاو بها شوي باش نخطن عليه باش نعمل بهم حاجة فهمت؟ قاعدين نشموا في الريحة؟ Je crée Yes J'entre dans la créativité. ريحه الخسارة نشموا فيها. Bravo pour ce que tu fais. راهو être un designer c'est pas un don كهو راهو c'est un métier. برشا عباد تغلط فيها الحكاية. حاجة تتعلم راهي. قرايه مش تكون عندك un don. Les bases, tu prends les bases. فما ال côté نتاع don، فما زاد ال côté académique. فما كي يبدا عنده شوية فلوس ما عنده وين. Le don راهو la sensibilité اكثر منه le don، احنا نقولوا le don ما هو la sensibilité. شويتو. هذيك لازمك عندك تكون sensibilité هذيك. 5 سوايع، 5 سوايع يقص في ما كعبتين عادش وقت راهو قاعدين زعيم نشدوا فيك ولا. بالهدره راهو. مش هذيك ما احنا نحبوا نتعرفوا. قالوا كثر الشر. اما هذه علاش فزدت. القمع؟ خليه يحكي. احنا نحبوا عاودوا اللي نتعرفوا بعدها. عليه ما بالعكس. في نفس الوقت. بالحق. والله لا. خاطر vu que ما نعرفش est-ce que عندنا وقت نتاع four ولا، donc idéalement تجيبوا هوني، اما تنجم بعد نقص دخل حاجة. ال four تجراتيني شويه. ما تخلطش بالوقت. تخلط. زعما. هكا انا معمل حط لي عليك. كعبات ال fraises الكل اللي قصيتهم، حطهم في الكسرونه. نجيب لك في كسرونه. لا، ماهيش كسرونه. لا لا، هذه. قالت لك كسرونه كسرونه، حط غادي وساعات. نقول لك حاجة تعملها. تناقشش يا خويا، فوق علينا من المشاكل يا سفيان. 18 سنة راني خبره. ريم عطوشي impossible تناقش معاها. عمرك 18 سنه؟ تولدت عمري ما 18 سنه. عليك ما عليك. نحكي لكم انا قصة قصيرة حزينه. اي، احكي لنا ريم. والله لا تحشم. اضربوا بحاجه، اضربوا. احسبهم مش موجودين. ليه باش نضربوا بخسارته؟ اضربوا. بعد. احسبهم مش موجودين، اي. نقول لك حاجه. قولي. الفايدة في المشاركة راهو معروفه. عارفه روحها بس. معناتها انا حتى تعرف انا ما نخسرش. همشيك مسطرة. مسيطرة ريم. هكا اللي تفهمنا فيه قبيلة طلعك. ايوه. يا ربي ناقصين طويول في البلاتو. اطلع فوق الطاولة. ما نجمش، عيب يمشيش يتيح بينا. والله لا، اسمع، كبير في والله الكيسة عاملين هذا. كوجينه بالحق، عجبتوني. اه مالا في انا génération تاع التلفزة في نسمه مش بالحق. كرذون داخل كله. ونخرجوا. نحن. اما قلت لي بكري ريم انت ناقصنا مغرومه حاجة. بجميله بالي. قل لي شنو نجيب ناقصنا؟ لك. تنجيبوه. انا زهر ناقصنا. انت عندك الزهر كله. عندنا عندكم الحياة عندك زهر ولا إيه؟ عندي زر وعندي عطر شيء، شنو تحب؟ اعطيني عطر شيء. cadeau من عندي انا ذا. je t'aime، تمشيش تغلط في الدبوزه. الربع 20. علام لا. ريم عندك زهر في الحياة زاد. عندي برشا زهر، عندي برشا برشا زهر، خاطر بديت حياتي بكري. فشلت بكري. يا مان. donc ارتحت، عندك برشا وقت لا، لا. تشوف حياتك. اي، توا نجم نغزر الفشل نتاعي نبدا هكا. نضحك عليك. الحمد لله يا رب، انا اكبر وحده فيكم، فما شكون اكبر. زهر عندك غادي. donc تحترموني. إيه. يعيطوا لي عمتي. نحترموك حتى ما انت اصغر منا، راهو ما يخلقش. آه شفت، ليه تحترموني؟ معناتها تربحوني. اه ليه احنا معروفة باش نربحوك. تربح. الشيف الدار. هو اللي قرر. الحقيقة انا je ne pense pas اللي الشيف باش يربحكم الحقيقه. شكون باش يربح؟ c'est une question de valeur راهو، معناتها اغزروا لي قاعدة نعمل في حاجة صعيبه. ما شاء الله، معناتها برفان هذيك. هو ذاك بعد التعبي. هذا ايش اسمه؟ انا راني حماميه، donc الزهر والعطرشيه عندنا. عندكم oui. حماميه من حمامات ولا من حمام سوسه؟ لا، حماميه من الحمامات. هاي خاطر يقولوا حماميه. فما زاد حماميه حمام من سوسة. الحمامات، وفما حماميه حتى من الحامه زاده، يقول لك حمامي، وفما من الحمام الغزاز زاده يعيطوا لهم حماميه. شحال الحمام ما هات ما وفما يعبي. حمام راضية نتاع صاحبتي في هاي. هاي مدينة نمشي جديدة. نمشي، فما مساجات. لا، حمام راضية حمام عربي. إيه، فما نحبه. عربي حتى انا ديما مسح. ما باش ما يسرحش في الموضوع. عندي احساس اللي اشتر l'émission باش تمشي مونتاج. والله باهي. انت توا اللي قاعد تشوف فيه قاعد يمشي. تو pour l'instant. Il reste 11 minutes, on est exactement dans les temps. Mais j'ai un problème, chef. حاب نسألك. قول لي نجم. Les crumbles, généralement, بعد ما يعملوا الفازة هذه ينجموا يزيدوا un blanc d'œuf pour relever le truc. انا نتبع بالزبده خير. بالزبدة. تحط طرف زبده، تحط على باش تدخل ال four. طرف زبدة تدخل. من الفوق وكاهو، très bien. حبيت juste نسال، ال fraise هذايا طلع معجون fraise معروف. ما هو شنو ال but كي نحطوه باش نطيبوه؟ ما نعرفش، خاطر juste حبيت نسال. هو en fait ال crumble فيه juste فازا simple، كان جاي بال pomme ولا هو كان جينا باش نطيبو كله في ال four رانا juste حاطين، ولا بال banane ولا. انا franchement في بالي من الاول باش تخدم كله في ال four، فهمت؟ اما c'est intelligent de votre part. ما ينجم. ظاهره ال recette ماهيش باش تنجح، ظاهره ظاهره. والله لا ذوقها. تحكي وتفسر. والله لا كليتها ولا ذقتها، هي اصلا تشيشه. d'ailleurs باش نذوق كان خطيبي. انت خطيبي، انت حماميه. معروفة كي تخلط العمر تولي تخطب اللي. انت حماميه. bien sûr. اي. انا صفاقسيه، التصنيف علينا. احنا زي الظاهر. سامحني، انتم ربي زاد عطاكم الطول en plus، donc ما تنجمش تزيد تنافقني في وسط التصنيف، معناتها متر ونص وانت تبارك الله مع. خليك العب في الزين وكل، علاش هكا معناتها الواحد الكل نهز مرا الكل، كبيرة الكل. وقصيره ومطلقة وحالتي حليله معناتها. الله يسخر ربحها. بدلوا لنا البرنامج، بدلوا. هادي ربحها ما يسالش، انا قررت. ربح، شفت هكاكا، شفت البلاد ماشية بالتسخيف، بلاد كي نجحت الحكاية ولا لا؟ نشكروهم، شفت وين ربحت سيد. فما كاس ولا حاجه. انا بحذاك نعاونوك. شوط فيه ال crumble فما. قدام البيت. حاجة انا بحذاك نعاونوك راهو. ما يسالش، كل حاجه. جيت تذكر لي في داري عيد ميلاد بنتي الجمعة الجاية واستدعي اصحابها. وبلاش لازم يجيب. وبلاش. هذيك اكد عليها. وحسن يغني وال chef traiteur. وانا نشطح. باز انت باش تعمل انا لك نشرفكم امور شتيح والله. يا بنت السلطان يلا حنا على الغلبان، دي المية في ايديكي ومحسوبك عطشان. مش نخطبك انت. على كوبري عفاس ماشي وماشية. عرس جديد السيد. ما زلت عاد عرس. bon هي الحلقة دي مسجله، ما هي عرس. كل عرستهم كل. normalement كي تعدى الحلقة دي نبدا عرست. عرست على برشا حلقات. جديد معناها. magnifique. bon هذايا pour ربي يوفقك وربي ان شاء الله. شكرا. ما زلت 9 دقائق يا ريم، امشي يا ريم. ça y est كملت انا. زيدوها زيدوها، ما يسالش. كملت هذا، il est assez croustillant توا، sinon il va سيب عليك. هكا ولا؟ oui. سيب عليك. un peu cramé mais bon برا vas-y. cramé. لانسي تنقول لك من بعد. سيب. تفضل يا سيد، استعملناها déjà الغناء، جيب لنا جديد. حطي. انا لا. هيا ريم. بنينه. سيب روح. يلا ريم. الحق. يلا ريم. اعطيني. يلا ريم. يلا ريم. يلا ريم. هو ده. يلا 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 يا بنت السلطان حن على الغلبان. والمية في ايديكي يا نحن. مبتسمون رغم الخسارة. جيبوا لنا طاولة خلي تطلع عليها ريم. لا. اضرب اضرب، مش قلت لك اضرب انا. اعطيوني حاجة نحط فيها ال هكا خدم في هذاك الصغرون تاع ناقصه حاجة. هي كان fraîche. لا même pas besoin، même pas besoin. استعملوها في ال plat اللي ما تنساش الوقت يا ريم. زي هذا. معنا ولا معنا؟ كملت طاب. نجم. صحيح اي عم dressage غادي. Plus c'est petit, plus c'est beau. Dédicace. يلا. هلو بلالين هاكا. لا طيبت لا عملت. كنت انا عرقت بالخدمة. اسمع، على قد ما سفيان عقنا على قد ما ريم مايجة. يلا ريم كيكة وانت تصب وانت تصب وين الشطحه؟ ايوه ترى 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 لا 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 او فزت فزت يا ريم. ما نعرفش فما حاجة فلتت من يدي توا حتى حد ما يذوقوا هذا. شفتوه هذا؟ شفتوه ال plat هذا؟ هذا بالحق سعيد رغم الحمد لله. رغم السعادة. مبتسمون رغم الحمد لله. الحمد لله. رغم الحمد لله. رغم انا راني من ال génération اللي تربيت على H la série. اي انا donc ما كانش عندنا فكرة. احكي لهم على H قداش نسربي H. توا فهمت. فهمت donc اسمع هذه يبست يظهر لي تنجموا نبنيو بها حاجات. صحيح لوحة. لازم نعملوها طالون. لا حتى كان خاسرة مش مشكلة، انا ماشية نسهر من بعد. مع شكون؟ معاكم. انا شو اللي يجينا على روحي انا. شو اللي يجينا باش يخرجوا يسهروا معانا. عمتكم جاية من بعيد. احنا ديما كيك يجينا ضيف نخرجوا نسهروا معاهم بعد. هذايا c'est bon، ناقصنا papier. ça y est كامل توا ريم. من العباد الكل، مازال هو normalement مازالت له فازة نتاع dressage، اما هو كلاها كعبه ال fraise الاخرى نتاع ال dressage. علاش تاكل في كعبه ال fraise نتاع ال dressage؟ تعبت يلزمني شوية énergie. صحيح. تعب خدم عاونها برشا. نزلت عليه والله تبارك خليته كل شيء وهي ما عملت شيء تبارك الله. وريم هذاك من بعد يتقلب كي ال flan. ليه هذا تقلبه، هذا تنجم تبني بيه، هذا تنجم تبني بيه حاجة. تنزلوا معايا انا هذاك عبره، هذا حنطوه حنطوه يقعد عبره للاجيال. هذا normalement تخبيوه تخرجوه dans 10 ans يتعتق minimum 100 10 سنين يتعتق وتبيعوه يدي برشا فلوس. ابداع هذا ابداع ما يتفلتش ريم. زرير خرج. انا كملت راهو ال5 دقائق. شعرت لك ال four. نعطيهم العزيزة 5 دقائق اللي قعدوا. تنجم هاي تنجم تدخلوا ال four مش باش يبدل حتى شيء خاطر مبني c'est bon. مرسرس ال point fort نتاعو بعد يولي ديكور هذاك. رد بالك ما تشدش من لوطه خاطر سخونة. مستانس ال chef. les chefs ما عندهمش ريت ما عندناش قلب. مشاكل مع الواحد. ريم ما حكيت لناش لا قصة قصيرة لا قصة طويلة. لكم قصة قصيرة حزينة. اي انا نسمعوا ريم برب. نسمعوا. حطوا لي موسيقى. حط لنا موسيقى كيفاش تحبها، calme romantique نتاع سامي الفهري نتاع الاولانية بالكل. برا حط لنا هذيك نتاع مكتوب ولا تقولها بصوتي برا. عندي. مشيت لامريكا وخليتني. هي مشيت تطلع على اختها، ما مشيت 3 جمعات. l'ex تاعك؟ ماهيش l'ex نتاعي، صاحبتي. انا عندي زوز صغار. وانا الثالث. ما عندهم حتى مشكلة في حياتهم كان انا. وين المشكلة؟ عمل هو ربعون. عندي خاتشيبي في تشيبي. كان طويل ما نوليش. هبطها خاطرك ولينا في عدون. ايش متفق؟ انا كبرت في عائلة محافظة. كانت محافظة برشا على الصاله، ما عندناش الحق نقعد في الصاله. ما تدخلش بصباطك الدار. تتقص ساقيك كي تدخل صباطك. عندنا زوز. تحية لياسمين. نشكر حنان ال comptable نتاعي، منعتني برشا مرات من الحبس. عندي صاحبة أخرى ندعي عليها، الأغنية هذه نحب نبكي أنا. قص البصل، قص البصل، تبكي اعطيها. اعطيوني طرف بصل نقص ولا بعد سكين عليه. أنت باش اقتلوا اقتلوا. نحبوا نستحفظوا على المكياج احنا، خلينا donc ما نبكيوش كيف. اقتلوا اقتلوا. عندنا سهرية من بعد. عندي خطيبي باش يجي من التشيك. هو ما في بالوش. هو في رواندا ولا في التشيك؟ أنا في رواندا. اسمع، يحكوا في بعضهم الزوز. عمل هما يقولوا لي سكتوا سكتوا، وانا نهمزوا هما يسكتوا. يقولوا اسكت. هزوا برا هادي يقعد غادي. توا باش نعاود نحكي لكم. وانا صغيرة امي دخلتني نقرا في الكتاب. كان عندنا مدب ديما يقول لنا احفظ، وانا بهيمة في الحفاظ. donc ما نحفظش، كل مرة يقول لي مد يدك. انا نمد له يد ولد عمي خاطر هو ما يراش. نهار جاب معاه شو اسمه الصانع نتاع المد. صانع مدب. انا في بالي مادام المدب ما يراش، الصانع ما يراش. طلع يارا. تبكي نبكي. ومن وقتها نحب المقروض خاطر قدام المدب نتاعنا فما واحد يبيع المقروض. نشكر المقروض نتاع المراح. قيروان. ريت قداش ما عندكش قلب. لا ما فهمتش اصل الحكاية وين. اسكت اسكت. المقروض. العبرة لب الحكاية وين. المقروض في المقروض. اصل الحكاية وين؟ وقفت حتى كشي لصاحبتك اللي مشيت لامريكا بعد ضاعت. اي ما مسلسل هو يا اخي، لازم الحلقات الكل تبعين بعضهم. ما مش مربوطين ساره. خليتها محلول. شوية منا شوية منا. باهي كملنا؟ شنو انت بحت ما كملتناش القفله نتاع الحكاية. نكمل. ارجع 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 ال son. القفله وبرا مادام مازال. تحب شكون على شكون تحب نحكي لكم؟ باش نطلعوا انا وياك خويا. في بالي. ما نصدقش اللي انت تطلع في الاخر. قديش عمرك بالضبط؟ عايش عنده برشا ما يعرفش قديش. وقت اللي عمري 5 سنين امي هزتنا البحر. ها؟ نتفكر كان معانا وليد، اما كانوا عينيك زرق وانت صغير. ما بدلتهم. مش تطلع انت خويا؟ امي انت طمي طويلة كيفك راني عايشه. بالكوب. ما تخافش، ماهيش بنتك، ماهيش بنتك. احنا قاعدين نستناو في هذاك يتحرق بالكدا غادي. صحيح. تحرق راه. برا عمل شاف عمل تفقيده على في ال four شنو فما. خلينا نشوف. نلموا الدنيا ولا هكا وفات هذه اخر حلقة. كاو خارج. donc تو يلموا لازمك تلم اخر حلقة ولا اول حلقة لازمك تلم. ميرسي اللي جيتوا بحذانا، الناس الكل رابحين. لا ما نحبش نربح مع الناس الكل. انت رابح. اسف باش يطلع مهدي رابح في مهدي جمع سفيان. مهدي شكون؟ مهدي بن سفيان. استنى خرج لي ال plat. لحظة برك juste نمدوا les gants تاع سنابل. سنابل هذاك علاش انا ما نجمتش باش ما نتحركوش، باش نخافوا على اليدين. OK نسيت حاجة ريما. نسيت الجلجلين اللي هو ما عنده حتى علاقة بال baking powder اللي نعملوا فيه. باش يطلع fond de teint في الاخر. با با تعرف هذا كيما الغريبة. هذا باش تعلمها لي ال recette جديدة بالحق. bien sûr اول مرة نعملها في حياتي. bien sûr باش تطلع كان تربح تصير مغالطة في حق الشعب. علاش الشعب التونسي ومغالطه كلنا ناقصين نحن؟ ليه؟ واحد سخون. صحيح. باهي يعطيكم الصحة en tout cas. ريم وسفيان، شروق ووسيم ترجعوا بلاصتكم. احنا خلينا نشوفوا. يعطيك الصحة ريم. نشكركم على الاستضافة. وسفيان هو اللي خص مهدي. ميرسي مهدي. merci merci. يعطيكم الصحة vraiment. قعد برشا وقت معناها كملتوا. انا كي كمل انا صغيرة هذيك علاش قلت لك ديما تكمل بكري. كمل في ساعة ومن بعد نقعد نعاني في الوقت ضايع نعمل هكا وكل. عندنا ربع ساعة. باهي احنا تو خلينا نشوفوا، هي ان شاء الله تطلع. رد بالك سخونة. هي سخونة، donc هيك علاش عندنا السنة بال cartage. احنا باش نهزوها يا ريم وسفيان ونمشيو لل dégustation. اخويا ريم، انا ال crumble توا اخويا. ال partie نتاع ريم تعديت محلاها على الاخر. حكيت لنا برشا حكايات ما فهمت منهم حتى شيء. قالت لك تطلع فوق الطاولة باش تكسر، قلت لها لا. donc خلينا نذوقوا ال crumble نتاع ريم. قول لنا انت chef. à toi l'honneur. OK. بلاش قالك في البن. بنينه الحقيقه، بنينه برشا. من غير مجاملة، ما بنينه، جات بنينه تي صحه. اسمع، ختمنا اليوم كلينا بالباقي، كلينا حاجة مالحة جات بنينه، وختمنا بال dessert زاد بنين برشا. اليوم ال choix نتاعك صعيب على الاخر شيف. اي باش تخمم تو، باش نخلي لك وقت تخمم، واحنا باش نتعداو. ما تخلينيش وحدي. يعني نخمم معاك ديما chef. OK مالا نمشيو لل délibération. وصلنا لاخر مرحلة في الحلقة نتاع اليوم. عدينا حلقة مزيانه على الاخر، كلينا حاجتين ما بنهم على الاخر، حاجة مالحة بنينه برشا، كلينا dessert زاده مع ريم وسفيان حاجة بنينه على الاخر. وبعد المباحثات المطولة وليه c'est bon ربحنا. اللي ربح معنا اليوم هو ريم وسفيان. اطلع كيما علمتك. مبروك. انا ما عادش نخدم معاكم، راني باش نروح. وين مروح؟ على خير. اي انا ما عادش نخدم معاكم. مبروك مبروك. صابرينا جات توا. مادام سنابل ça va، مادام سنابل ça va. ما يسالش، خلاها تيح، it's OK، ما يسالش. من الصدمة، من الصدمة. باش تباتوا على الظلام خاطركم خاسرين. ميرسي. سنابل كارتاج زاده خممت فيكم، عملت لكم cadeau. Merci beaucoup، يعطيكم الصحة. عدينا حلقة باهية، فرحنا برشا، فرحنا برشا اللي جيتوا بحذانا. ايه voilà، هذاك ديما ان شاء الله تكونوا انتم زاد فرحانين. ايه امشي ورينا الوجه الفرحان. مش برشا انتم خسرتوا donc. والله حتى هما انا من العائلة نتاعكم وهكا وقريب لكم. نهلكوك نحن اللي يبدا من العائلة نهلكوه، على قد ما تخرج منا على قد ما ضربه من اقرب ناس ليك. والله لا والله. الفلوس شو عمل؟ لمو قبلها عين الشربه هذيك اسلوب تاع قبيلة. Merci beaucoup اللي جيتوا بعثنا اليوم. نقولوا السادة المشاهدين يتفرجوا فينا bye bye، نحبوكم برشا، نتقابلوا الحلقة الجاية. برا يا تصيب يا تخيب، برا يا تصيب يا تخيب، برا يا تصيب يا تخيب. رجال في الكوجينه، برا يا تصيب يا تخيب، شماتت لنسب فينا، مانا عاملين العيب، لندت في طراح الفوت، وانا نجوي في الحوت، عصبا من غير خيوط، قطع جت مفيدة.